ما تقوليليش بلي انتيا من اللي سمعتهم يهضروا كي يبغوا يديروا تليتلي عندهم نهار كامل. قلت لك نشمخو ونفوره الاولى ونزيد الزوجة. ياك رانا في 2025، ما زلتي تقعدي نهار كامل باش تطيبي طبق. انا تليتلي عندي ساعة ما نزيدش معاه. بالطريقة هذه لازم ديري لها حفظ وزيدي commentaire شكريني عليها. يلا نتبعوها. جيبي التليتلي تاعك، المهم يكون نوعية شابه. ادي العبر تاع العائلة تاعك وروحي حمصية. بعد ما تحمصيه ديري له الزبدة وخليها فيه واحد 10 دقائق. حطيه في الطاجين وفرغي عليه ماء حامي سخون ونقصي النار وخليه على جنب في هذاك النار الهادية بالبزاف هادية، راكي سمعتيني. نروحوا نوجدوا دروك المرقه تاعو. لهنا انا ندير المرقه بالسمن. جبت ال morceau تاع الدجاج، دائما نقول لكم كمية اللحم والدجاج حسب العائلة تاعك. حنا زوج افراد. قليته هو والبصل، بعدها زدت حبه طوماطيش، بعد طوماطيش concentrée، فلفل حمراء، فلفل اسود، هذا مكان. وتوابل الدجاج اختيارية، انا هذه جوني شابين شريتهم، راني نديرهم في المرقه يعطوا goût الله الله. جبت الحمص اللي كان عندي مشمخ في ال congélateur درته، والملح ديما نقول لكم ما تقلوهش، خلوه من التالي ديروه. ومرقته وخليته طاب. كيما طاب لي قلعت الدجاج وجبت لهنا درت الجعبو تاع الحار ورجعت هذاك تليتلي يطبخ في المرقه على نار هادية، وطاب لي وطبخ وجاني بزاف شباب كيما راكم تشوفوا الفيديو، وبنا ما نحكي لكمش عليها. وهنايا كنت درته على ال 11 12 ونص كان واجد الفطور تاعي. امصحتي ومصحتكم.